السلام عليكم، معاكم فاطمة عادل من حلقة جديدة من بودكاست غسيل أفكار. النهاردة جاي أكلمكم عن كتاب جديد اسمه Toxic People. الكتاب بيشرح لنا ازاي سبل الطرق ان انت تتجنب الشخصيات السامة اللي معاك في الشغل. اول حاجة لازم تعرف عدوك، حدد الشخصيات السامة اللي معاك في الشغل. كل واحد بيقابل شخصيات ممكن تكون بتستهلك طاقته وتخلينا دايما نحس بإحباط. الكتاب بيشرح ازاي تقدر تميز بين الشخصيات دي. في منهم اللي ممكن يلعب بيك عاطفيا، وفي ممكن اللي يبقى عايز يخنقك بان هو يجلدك بالنقد دايما. مثلا عندك زميل في الشغل دايما بينقل الكلام، بيسبب مشاكل ما بين الناس. لو الشخص ده مفيش عنده ادراك بالمشكلة هيقدر يخرب فريق العمل بسهولة جدا. تاني حاجة لازم تحط مسافة آمنة، خلي بينك وبينهم حدود. في مثل بيقولك البعد جنة والعشم حبل مشدود. كل ما تبعد عن الناس اللي بيسمموا حياتك كل ما تكون في امان اكتر. الكتاب بيديك تقنيات ازاي تحط حدود واضحة عشان الناس دايما ما تقدرش تقرب منك بسهولة. لو لقيت زميل ليك طول الوقت بيشتكي منك حاول تتجنب التفاعل معاه قدر المستطاع. تالت حاجة التواصل الحازم، الكلام سلاح ممكن يصد هجمات. كن صريح وخلي كلامك مسموع، وده لان في ناس كتير جدا من الشخصيات السامة بيعتمدوا على اسلوب متلاوية علشان يحصلوا على اللي هم عايزينه منك. لازم تكون حازم وتعرف تقول لا لما يكون الوضع محتاج كده. لو مديرك بيطلب منك شغل زيادة بدون مقابل اتكلم بثقة وقول له انك محتاج وقت اضافي علشان تقدم العمل بالجودة المطلوبة. رابعا الاعتماد على الذات، ثقتك بنفسك هي الدرع. الشخصيات السامة لو تسللت لحياتك وخلتك تحس بالضعف مش هتقدر تواجه اي حل المشكلة. علشان كده الكتاب بيأكد اهمية بناء الثقة بالنفس علشان تقدر تواجه اي تهديد. فكر في كل المرات اللي وقفت فيها قدام تحديات كبيرة ونجحت، هي دي هتكون قوتك لما حد يحاول يقلل منك. خامسا الجيش الداعم، شبكة امانك الاجتماعي. مفيش حد يقدر ينجح لوحده، الناس اللي حواليك هم شبكة امانك. لازم تكون محاط بناس بيشجعوك وبيأمنوا بقدراتك. لو صديق مقرب بيدعمك في كل خطوة هو ده اللي هيفرق معاك عشان تواجه اي تحدي جديد. سادسا تجاهل الدراما، مش كل مشكلة تستحق معركة. البعد عن الدراما امانك من الهزيمة. الاشخاص السامة دايما بتحب تخلق مشاكل من العدم، علشان كده كتاب بيدعوك لتجنب الدخول في صراعات ملهاش لازمة. لو حد بيستفزك في الشغل بتعليقات سلبية حافظ على هدوءك وركز على شغلك بدل ما ترد عليه. سابعا ركز على الإيجابية، ما تعطيش السلبية مكان في حياتك. الإيجابية سلاح والسلبية مرض. لازم تبقى عارف إن كل يوم بيجيب معاه تحديات جديدة. لو ما كنتش إيجابي الدنيا هتغلبك. الكتاب بيدعوك إن أنت تركز على النعم اللي في حياتك وتبعد عن الأفكار السلبية. لو خصصت لنفسك كل يوم 5 دقايق إن أنت تفكر على الحاجات الكويسة اللي بتحصل لك ده هيفرق معاك. الطريقة رقم 8 إن أنت تتعلم من تجاربك. كل ضربة بتعلمك وكل فشل هو خطوة للنجاح. الشخصيات السامة ممكن تكون أكبر معلم ليك. كل تجربة بتعديها معاهم هتكسب منها دروس تساعدك في المستقبل. الطريقة رقم 9 الصبر، التروي قبل القرار. الصبر مش ضعف، ده قوة مخيفة. مفيش حاجة بتحصل في لحظة. الصبر هو اللي بيساعدك إن أنت تتجنب القرارات المتسرعة اللي ممكن تدمر حياتك. لو حد حاول يستفزك خد نفس عميق وفكر قبل ما ترد عليه، هتلاقي ان انت بتتحكم في الموقف بشكل افضل. طريقة رقم 10 احمي صحتك النفسية، الاولوية ليك. صحتك النفسية هي اساس سعادتك. التعامل مع الاشخاص السامة ممكن يهدد جدا امانك النفسي، والكتاب بيدعوك ان انت تحط صحتك النفسية في المقام الاول. خد وقت، اخرج من دوامة التوتر. لو حسيت ان انت منهك في العمل او في تعامل مع الشخص السام خد يوم راحة وركز على نشاط بيساعدك على ان انت تتجاوز اللي حصل. كتاب توكسيك بيبل مش مجرد دليل للتعامل مع الاشخاص السامة، ده خريطة بتساعدك ازاي تحمي نفسك وتبني حياة مليئة ايجابية وسعادة. في الحقيقة انا عندي كلام وعندي تعقيب عن كل كلام الكتاب ده لو حبيت ان انا اسميه انا مش هسميه توكسيك بيبل، انا هسميه اسم تاني خالص هو للاسف مش هعرف اقوله بس اكيد كلكم عرفتوا. كان معكم فاطمة عادل من حلقات بودكاست غسيل افكار. سلام.